اجاني تعليق يقول: اذا اصحاب القنوات فعلا يربحون من التداول نفسه، ليش يفتحون قنوات ويقدمون خدمات مدفوعة، سواء كانت كورس او قناة خاصه؟ هواي ناس تسال هذا السؤال، وحتى اكو بيهم توصل يعني يشككون بمصداقيتنا او مصداقية غيرنا. اخوان، ببساطة الربح من التداول شيء، وتقديم خدمات بعالم التداول شيء اخر، ما مرتبطات ببعضهم. okay، لنفرض هسه انت جيت تريد تتعلم، منين راح تتعلم؟ لازم اكو مصدر او خبير يعلمك التداول. بالتالي جت قنوات تعلموا درسوا صاروا اصحاب خبره، يقدموا لك خبرتهم بشكل مدفوع. همين فادك وهمين سوى له مصدر دخل ثاني. فانت ابدا لا تخلي البيض مالتك كله بسلة واحده. عادي تقدر تقدم خدماتك اذا انت كنت خبير، وبنفس الوقت تقدر تربح من المجال نفسه. انا اعرف ناس يربحون من المجال نفسه وما يقدمون خدمات، واعرف ناس يقدمون خدمات وما يربحون من المجال نفسه، صحيح. واكو ناس لا، تدمج ما بينهم الاثنين. يعني ببساطة انت تحتاج مصدر او خبير يلزم بايدك، يكون وياك متابع، كذلك يعلمك، مو من جماعة تجيب لي شخص وانطيك 25 دولار عليه. وبهيك اكون جاوبت على سؤالك، مع تحيات اكاديمية الامين.